بسم الله الرحمن الرحيم. قبل ما نبدا عرض النهارده خلينا نصلي على الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. عرضنا داخل محل طيور الجنه لملابس الاطفال، عندنا المعرض وعندنا محل طيور الجنه 2 وعندنا محل طيور الجنه الدور الثاني المنصوره الجلاء بجوار مسجد الجمال. كل دي يا جماعه عروض الدور الاول طبعا، وهنعرض لكم عروض طيور الجنه 2 ان شاء الله. كل ده في فيديو ان شاء الله، تابعونا. مع عروض طيور الجنه باقي التشكيل بتاعه المحل بالكامل، كل ده عليه نص الثمن. ولو اشترينا 5 قطع هنحاسب على قطعتين 2 بس. لو اشترينا 5 قطع بنحاسب على قطعتين 2 بس. هبدا لكم من اول التشكيل. كل حاجه موجود منها مقاسات وموجود منها الوان. دي الحاجه اللي كانت خلصت الزبائن سالت عليها، الحمد لله قدرنا نكررها تاني في اخر الموسم، بنضحي عشان الزبون عندنا. ده اخر عروض طيور الجنه، الموديل كامل بالوانه. الموديل كامل يا جماعه بالوانه اهوت، الموديل كامل بالوانه، الموديل كامل بالوانه. ده يا جماعه ب 100 جنيه بعد الخصم، 100 جنيه بعد الخصم. لو اشترينا 5 قطع بنحاسب على قطعتين 2 بس. الموديل ده 150 جنيه. ده متبطن يا جماعه من جوه، ده متبطن من جوه. كل دول يا جماعه خصم نص الثمن. ولو اشترينا 5 قطع بنحاسب على قطعتين 2 بس. لو اشترينا 5 قطع بنحاسب على قطعتين 2 بس. لو اشترينا 5 قطع الموديل ده ب 100 جنيه، الموديل ده ب 100 جنيه بعد الخصم، الموديل ده ب 100 جنيه بعد الخصم، الموديل ده ب 125 جنيه، 125 جنيه بعد الخصم. الوانه كلها موجوده، الوانه كلها موجوده. الوانه كلها موجوده. ده برضو عندي، ده برضو ب 100 جنيه بعد الخصم. ولو اشترينا 5 قطع نحاسب على قطعتين 2 بس. طبعا بنشتري 5 قطع من اي حاجه داخل الدور الاول بالكامل. واي بنطلون ب 50 جنيه، اي بنطلون ب 50 جنيه داخل طيور الجنه 2 وداخل المحل ان شاء الله. اي بنطلون ب 50 جنيه. البناطيل لحد 60 بس يا جماعه، البناطيل لحد 6 سنين فقط. وده برضه يا جماعه ده ب 140 جنيه. ولو اشترينا 5 قطع ده متبطن يا جماعه من جوه، ده متبطن من جوه فرو. دول يا جماعه كذا لون، الوان كتير. الوان كتير يا جماعه. ده ب 140 جنيه. ده مقاساته لحد 12 سنه. كل دول يا جماعه امت، كل دول يا جماعه بنشتري 5 قطع، بنشتري 5 قطع وبنحاسب على قطعتين 2 فقط. بنشتري 5 قطع وبنحاسب على قطعتين 2 فقط. عند طبعا الكلام ده في الاولادي، وعند الكلام ده في البناتي. عند برضو التيشيرت ده الوانه كتيره. التيشيرت ده يا جماعه لو خدنا العرض، لو خدنا عرض 5 قطع، لو خدنا العرض 5 قطع يا جماعه بقى ب 44 جنيه. لو خدنا العرض 5 قطع بقى عرض ب 44 جنيه، ب 44 جنيه. تيشيرت رجالي. كل ده يا جماعه الوانه اهيت. كل ده كل ده يا جماعه سويت شيرتات. كل ده بنص الثمن، كل ده بنص الثمن. عندي البلوفر مبطن من جوه 140 جنيه، 140 جنيه. لو اشترينا برضو 5 قطع بنحاسب على قطعتين 2 فقط. كل ده داخل محل طيور الجنه، وداخل محل طيور الجنه 2، داخل محل طيور الجنه وداخل طيور الجنه 2. عندي الجاكيت الكبير الوانه بالكامل، الوان الجاكيت الكبير ده بالكامل يا جماعه. كل ده يا جماعه ب 150 جنيه. ولو اشترينا 5 قطع بنحاسب على قطعتين 2. اي حاجه داخل الدور الاولاني بالكامل لو اشترينا 5 قطع بنحاسب على قطعتين 2 فقط. لو اشترينا 5 قطع بنحاسب على قطعتين 2 فقط. كل دول يا جماعه الجاكيت الكبير. عندي الجاكيت البناتي، عندي برضو الفيستات القط ده والفساتين. فيستات القط والفساتين كل ده بنص الثمن، كل ده بنص الثمن. ولو اشترينا 5 قطع بنحاسب على قطعتين 2 فقط. لو اشترينا 5 قطع بنحاسب على قطعتين 2 فقط. عندي الجاكيت ده نص الثمن برضو. ولو اشترينا 5 قطع بنحاسب على قطعتين 2 فقط.
الوانه كتير يا جماعه، اكتر من 7 الوان. كل ده يا جماعه بنص الثمن. ولو اشترينا 5 قطع هنحاسب على قطعتين 2 فقط. لو اشترينا 5 قطع بنحاسب على قطعتين فقط. اي حاجه من الدور اللي تحت ده كله الكامل. عندي جاكيت الفرو ده، عندي جاكيت الفرو برضه يا جماعه بنص الثمن. ولو اشترينا 5 بنحاسب على 2 بس. ولو اشترينا 5 بنحاسب على 2 قطعه فقط. عندي الجاكيت ده يا جماعه، الجاكيت ده يا جماعه ب 150 جنيه، ب 150 جنيه. ولو اشترينا 5 قطع بنحاسب على قطعتين 2 فقط. عندي طبعا الوان كتير منه ومقاسات كتير. لو خدنا 5 قطع بنحاسب على قطعتين 2 فقط. كده العروض اللي في المحل بالكامل. هراجع معاكم العروض تاني. اي قطعه داخل المحل طيور الجنه او طيور الجنه 2 بنص الثمن. ولو خدنا 5 قطع بنحاسب على قطعتين 2 بس. المعرض داخل بيجامات، اي بيجامه برده بنص الثمن. ولو خدنا 5 بنحاسب على 2. وعروض البيبيهات اي سلوبيت واي بيجامه ب 65 جنيه. كل الكلام ده لاخر الموسم، كل ده لاخر الموسم خالص لحد ما نشيل كل الشتاء ان شاء الله. وكده اي بنطلون ب 50 جنيه، اي بنطلون ب 50 جنيه. وعرض الدور الثاني لو اشتريت قطعتين بتاخد الثلاثه فري. لو اشتريت قطعتين بتاخد الثلاثه فري. والبناطيل في الدور الثاني معلهاش خصومات، ومقاساتها من اول 6 شهور لحد 16 سنه و17 سنه في الاولاد وفي البنات، بس معلهاش خصومات خالص. النهارده عرض في محل طيور الجنه 2 ومحل طيور الجنه الدور الاول والمعرض بتاع البيجامات ان شاء الله. العرض النهارده اي بنطلون داخل المعرض، اي بنطلون داخل المحل، واي بنطلون داخل محل طيور الجنه 2 ان شاء الله ب 50 جنيه عشان الناس بس تيجي. المقاسات لحد 6 سنين فقط، المقاسات لحد 6 سنين فقط. المقاسات الكبيره خلصانه خالص. ده بالنسبه للبنطلون. بالنسبه للخروج ان شاء الله عندي من اول 6 شهور لحد 16 سنه في كل حاجه. وعندي جواكت تلبس لحد 20 سنه بيلبس كبير محير ورجالي كمان. وعندي تيشيرتات برضو تلبس لحد 16 سنه ولحد محير رجالي ان شاء الله. عندنا اول عرض ب 50 جنيه، اي قطعه في دول ب 50 جنيه. والتيشيرت ده يا جماعه، التيشيرت ده ب 55 جنيه بعد الخصم. ولو خدت 5 قطع بتحسب لك ب 44 جنيه. تاخد 5 قطع ب 220 جنيه، تاخد 5 قطع ب 220 جنيه. القطعه بتقعد ب 44 جنيه. القطعه في دي بتقعد ب 44 جنيه. القطعه دي بكام؟ ب 44 جنيه فقط، ب 44 جنيه فقط. ده كل الخروج. طبعا مقاسات صغيره كلها ب 50. عندي مقاسات ب 65، عندي مقاسات ب 65. بالنسبه للبناطيل، البناطيل يا جماعه لحد اخري خالص في المقاس 7 سنين، اخري في المقاس 7 سنين. في بعض حاجات هتلبس مقاسات كبيره بس انا طبعا ما بقولش عليها عشان هم مش كتار. في عندي بعض حاجات معينه تلبس لحد 10 سنين بس مش كتير. فانا اي زبون بيجي بقول انا قايل في فيديو لحد 6 سنين بس، لحد 6 سنين بس. تمام، لحد 6 سنين بس يا جماعه. طبعا اولادي ده، كل ده هنا اولادي والناحيه الثانيه لبناتي. معانا هنا كل ده يا جماعه ب 75 جنيه. كل دول ب 75 جنيه. طبعا بعرض لكم كل التشكيل الاولادي، لسه هعرض لكم تشكيل البناتي، وعندي الحريمي التركي ده ب 150 جنيه. الحريمي التركي ده ب 150 جنيه. وعندي ده ب 145 جنيه. ده ب 145 جنيه، ب 145 جنيه. عندي الهافكول ب 40 جنيه. الهافكول ب 40 جنيه. الهافكول ب 40 جنيه. عندي طبعا بالنسبه للبناتي اي فيست كات ده هنا ب 100 جنيه، اي فيست كات ب 100 جنيه. الجاكيت ده ب 75 جنيه. الجاكيت الكات ده برده ب 75 جنيه. الجاكيت الكم ب 75 جنيه. الجاكيت الكم ب 75 جنيه. اي بوكليت من البوكليتات اللي هناك دي كلها ب 75 جنيه. كل دول يا جماعه ب 75 جنيه. البوكليتات تلبس لحد 12 سنه و13 سنه ب 75 جنيه. تلبس لحد 12 سنه و13 سنه ب 75 جنيه. عندي الوان كتير منها. عندي الوان كتير منها.
مقاسات مختلفه. كل ده يا جماعه ب 75 جنيه. ده يا جماعه ب 100 جنيه بعد الخصم، ب 100 جنيه بعد الخصم. ده يا جماعه عفكول، ده بوكليت مبطن من جوه، بوكليت مبطن من جوه. شوفوا عندي يا جماعه اي حاجه هنا بنص الثمن، نص الثمن يعني مثلا 100 جنيه، اعلى حاجه خالص 140 جنيه، اعلى حاجه خالص 140 جنيه. عندي ده اعلى حاجه في الحاجه الموجوده. ده طبعا ناس كانت سالتنا عليه، متبطن فرو من جوه، زومت مقاساته لحد 12 سنه. عندي الوان كتير. ده ب 140 جنيه. عندي الوان كتير. ده ب 145 جنيه يا جماعه، ب 140 جنيه. ده ب 140 جنيه. كل دول يا جماعه بنص ثمن. عندي حاجه زي دي كده ب 100 جنيه. عندي اي حاجه زي كده الاسكاب بتاعها ب 100 جنيه، ب 100 جنيه. السويتشيرتات 100 جنيه و 95 جنيه بعد الخصم. عندي الجواكت دي كلها، اي جاكيت فيهم ب 150 جنيه بعد الخصم، اي جاكيت فيهم ب 150 جنيه بعد الخصم. كل الجواكت دي يا جماعه ب 150 جنيه بعد الخصم. الجواكت دي يا جماعه كلها على نص الثمن برضو ب 150. من ده البلطو ده مبطن فرو من جوه، مبطن فرو من جوه 240 جنيه بعد الخصم. ده ب 150 جنيه بعد الخصم، 150 جنيه بعد الخصم. الفيست ده ب 125 جنيه، ب 100 جنيه. الفيست ده ب 100 جنيه بعد الخصم، 100 جنيه بعد الخصم. وده الجاكيت الكبير يا جماعه ب 150 جنيه بعد الخصم. اللون الكحلي واللون الاسود، اللون الزيتي واللون الرصاصي. كل دول ب 150 جنيه بعد الخصم. عندي ده 75 جنيه بعد الخصم. عندي ده ب 75 جنيه بعد الخصم. ده ب 75 جنيه بعد الخصم. في منه اللون البينك واللون الابيض واللون الكاروه. هوريكم بقية الوان اهوت. ده يا جماعه 75 جنيه بعد الخصم. الكارو بتاعه، المشجر بتاعه، كل ده 75 جنيه بعد الخصم. كل ده ب 75 جنيه بعد الخصم. كده فرجناكم على كل التشكيل داخل محل طيور الجنه 2. هراجع معاكم العروض تاني. اي قطعه داخل محل طيور الجنه او طيور الجنه 2 بنص الثمن، ولو خدنا 5 قطع بنحاسب على قطعتين 2 بس. المعرض داخل بيجامات، اي بيجامه برده بنص الثمن، ولو خدنا 5 بنحاسب على 2. وعروض البيبيهات، اي سولوبيتو اي بيجامه ب 65 جنيه. كل الكلام ده لاخر الموسم، كل ده لاخر الموسم خالص لحد ما نشيل كل الشتاء ان شاء الله. وكده اي بنطلون ب 50 جنيه، اي بنطلون ب 50 جنيه. وعرض الدور الثاني، لو اشتريت قطعتين بتاخد الثلاثه فري، لو اشتريت قطعتين بتاخد الثلاثه فري. والبناطيل في الدور الثاني معلهاش خصومات، ومقاساتها من اول 6 شهور لحد 16 سنه و17 سنه في الاولاد وفي البنات، بس معلهاش خصومات خالص.